تحصل مما ذكرناه في المحاضرة السابقة أن النيل من رموز وشخصيات الطوائف المنحرفة. كان هذا النيل منهجا واضحا في سيرة علمائنا الأبرار قديما وحديثا. ما كان علماؤنا يعتدون بكون هذه الشخصيات مقدسة أو مبجلة لدى تلك الطوائف المنحرفة، وإنما كانوا يسعون لهدم قداستها وكرامتها حتى ينهدم الباطل الذي كانت تمثله أو لا تزال تمثله. من هنا صنف علماؤنا عشرات المصنفات التي تقدح في أبي بكر وعمر وعائشة مثلا. ومن هنا أيضا أخرج أكابر علمائنا ومحدثينا كالكليني والصدوق والمفيد وشيخ الطائفة الطوسي وغيرهم أعلى الله درجاتهم، أخرجوا أحاديث المطاعن والمثالب في جوامعهم الحديثية وكتبهم ومؤلفاتهم، مع علمهم بأن في إخراج هذه الأحاديث والمطاعن وتدوينها، مع علمهم بأن ذلك فيه إغاظة للعدو ولأهل الخلاف. هذا أمر طبيعي أن يغتاظ العدو والمخالف، لأنه حين تقع عين الواحد منهم مثلا على حديث في الكافي الشريف يكفر أبا بكر وعمر ويلعنهما، ذلك لا محالة يغيظه. لكن لا بد من غض الطرف عن ذلك وعدم الاهتمام بهذا الأمر، لأن المهم هو الحفاظ على الحق. المهم هو توريث الحقائق للأجيال لئلا تزيغ عن هذا الحق. ولو كتم علماؤنا الأكابر هذه الحقائق ولم يخرجوا هذه الأحاديث للعلن لضاع هذا الحق واندثر كما هو واضح. تخيلوا أنتم مثلا لو أن علماءنا لم يخرجوا أحاديث أئمتنا عليهم السلام في لعن أبي بكر وعمر وتكفيرهما وبيان ردتهما بعد رسول الله صلى الله عليه وآله. لو لم يفعلوا ذلك فأنى لنا أن نعرف موقف الأئمة من هذين الرجلين؟ ومن كان منا يجرؤ على مس أبي بكر وعمر بكلمة واحدة؟ كنا لو لم يخرج علماؤنا هذه الأحاديث، لو لم يخرجوها لكنا قد اشتبه علينا أمر أبي بكر وعمر على أقصى تقدير، وبالتالي ما كنا لندين الله تبارك وتعالى بالبراءة منهما، بل لكان معظمنا يدينه بموالاتهما، وحين ذاك ينهدم التشيع من أساسه. لماذا؟ لأن التشيع يقوم على الرفض
الرفض لكل أولئك الذين جاءوا بعد النبي صلى الله عليه وآله وخانوا وصيته التي ولى بها أهل بيته مقاليد وزمام قيادة هذه الأمة من بعده. التشيع قائم على رفض هؤلاء. لهذا أصر علماؤنا على إخراج هذه الأحاديث التي كان كثير منها مكتوما لمكان التقية. من هنا نجد مثلا أن شيخنا ثقة الإسلام الكليني رضوان الله تعالى عليه يخرج في كتابه الشريف كتاب الكافي هذا الحديث عن الإمام الباقر صلوات الله عليه، هذا على سبيل المثال لا الحصر، وكنا قد نقلناه سابقا. يقول الإمام الباقر عليه السلام: إن الشيخين فارقا الدنيا ولم يتوبا ولم يتذكرا ما صنعا بأمير المؤمنين عليه السلام فعليهما لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. لم يكن الشيخ الكليني رضوان الله تعالى عليه غير مدرك لحقيقة أن إخراجه هذه الأحاديث في كتابه سيؤدي في جملة ما سيؤدي إليه سيؤدي إلى إغاظة العدو والمخالف. كان الشيخ الكليني مدركا لذلك، كان مدركا أن إخراجه لهذه الأحاديث تترتب عليه خسائر قد تصل إلى حد أن يقدم هذا العدو أو المخالف على قتل أحد المؤمنين، لأن هذا المخالف يرى النيل من شيخيه بصراحة في أجل مصدر حديثي عند الشيعة وأكثر مصادرهم اعتبارا. كان الشيخ الكليني مدركا لهذه الحقيقة، واقفا على خطورة هذا الذي يفعله، وكذلك سائر علمائنا الكرام الذين فعلوا فعله، لكنهم مع كل هذا ما كانوا يعبؤون. لماذا؟ لأنه لا بد من حفظ هذه الأمانة. أحاديث نبينا وأئمتنا عليهم السلام أمانة عظيمة وضعت في أعناق علمائنا، فكان لا بد للعلماء من أن يحفظوها مهما كان الثمن، وأن يسلمها كل جيل من أجيالهم إلى الذي يليه، يسلمها إليه، يسلم هذه الأمانة مهما حصل، وإلا لضاعت هذه الأحاديث الشريفة ولاندثر معها الحق تماما. هذه نقطة مهمة ينبغي أن يفهمها الجميع ها هنا، وهي أن تأليف علمائنا كتب المطاعن وإخراجهم أحاديث المثالب صحيح أنه أدى إلى سفك دماء بعض الشيعة في مراحل مختلفة من التاريخ، إلا أنه أدى في المقابل إلى حفظ الحق، إلى حفظ دين الله، إلى حفظ أحاديث أهل البيت من أن تزول أو أن تضيع.